نعملو continue. لهنا هبطنا قدام ال magasin. اخر مرة شريت فريجيدير باش حطيت الماء والحليب اللي المرة اللي فاتت ستوكيناوه لهنا، ستوكيناوه عملنا له stock لهنا. هذاك علاش كي تشوف الفوق تلقى ما عندناش برشا فلوس. شرينا produit جدد، قهوة والتاي، وتبقينا شبيه دخلت open. نتفقد الاسوام خاطر ساعات الاسوام تطلع متاع السوق وتهبط، نوليو نبيعو بالخسارة معناها. تاك بالكارتة 33.75. برشا نشري في القهوة والتاي. عملنا investissement جديد فصل القهوة والتاي و 1 سنت. هاكم.